السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الفيديو تاع نهار اليوم. اليوم يعني راني صايمه، قلت ولي ما لا نشارك مع خواتاتي الفطور autant que راني صايمه، يعني نشارك معكم واش درت، بالك تدو فكرة. هنا راح ندير بوريك وراح ندير معاه un gratin très très délicieux، بزاف بنين. اول حاجة راح نبداو بالبوريك. راني دايرة شوربة، يعني شوربة راني شاركتها معكم من قبل، ما بغيتش ندير الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف. راني دايرة معكم شوربة vermicelle. هنا كانت عندي كمية من ال dinde hachée، قسمتها على زوج، ونصف راح ندير به بوراك والنصف الاخر ندير به le gratin. هنا عندي كمية هذيك تاع السرده تاع ال dinde ولا دجاج ولا، ربيت لها حبه بصل، درت لها شوية فلفل كحل، شوية ملح، c'est tout، يعني ما نكثرش فيها les épices بزاف. voilà نخلطهم هكا مليح حتى مع الزيت هكا وهما راهم في المقله، باش كي نطيبهم ما يجونيش يعني كتلة واحدة، باش يجيني اللحم تاعي مزربع. حطيت المقله تاعي على النار، هذاك هذاك ال dinde يتقلى، وانا هنا راني نستف البطاطا، قطعتها des rondelles وقليتها وهي سخونة، نستفها في ال moule كيما كنتو تشوفوا هكا. وهنا هذيك يعني ال dinde اللي كان قعد لي ندير فيه 3 سنات تاع توم كيما كنتو تشوفوا، يعني عندي سنينات صغار ماشي كبار بزاف، نربيهم. ندير شوية فلفل كحل في هذاك ال dinde، وندير ثاني في البطاطا، ندير كذلك شوية سكر جبير وشوية ملح. انا البطاطا يعني اللي كانوا يتبعوا معايا les vidéos تاوعي ما نقليهاش بالملح، نقليها بلا ملح باش ما تشربليش الزيت، حتى يعني الملح كي يتقلى يعني يولي غير صحي. وندير ثاني شوية ملح في ال dinde طبعا. ندير واحدة فقط تاع بياض بيض في هذاك ال dinde. شوية زيت، ونخلط كاع هذوك المكونات مع بعضهم. هنا عندي la chapelure، راح ندير زوج مغارف كبار معمرين تاع la chapelure. La chapelure يطري لي، يعني يطري لي l'escalope تاعي يجيني طري. كما تقدروا تعوضوا هذيك الحبة تاع بياض البيض بالحليب، يعني ديروا زوج مغارف ولا تاع حليب. وهنا كنت خادمه une sauce tomate، درت فيها نص حبه صغيرة تاع بصل وثلاث سنات صغار تاع توم، وحبه طماطم مصبره، وحده مغرف صغيرة تاع tomate concentrée، وشوية فلفل كحل، شوية ملح، شوية كمون، وشوية تاع زعتره. درتها في شوية زيت طبعا، خليتهم تقلاو مع بعضهم. وهنا كما كتشوفوا راني هذاك le dinde نديره خبيزات ونحطه على البطاطا. درت هنايا 3 حبات ولا 2 حبات تاع بطاطا، 3 rondelles، 3 رونديلات تاع بطاطا فوق بعضهم، وندير عليهم هذاك ال dinde haché اللي كنت خدمته معاكم. Voilà، ونحط هذيك la sauce tomate نفرغها كاع من الفوق. هنا. هنا ولا كان عندكم معدنوس زيدوا ديروا فيها المعدنوس، تجي بزاف شابه بالمعدنوس، يزيد يعطيها بنه اكثر. وهنا عندي قطعه من الجبن، الا كانت عندكم ديروها ولا ما كانتش عندكم عادي، يعني اختيارية، الا ما كانتش كاينه ما ديروش. وهنا دخلت المول تاعي يطيب في الفرن، ورحت للبوراك تاعي باش نبدا نعمر فيه. هنا نفضله انا شخصيا نفضل الديول كي ندير لهم اللحم ولا نبغي يعني ندير معاهم. هنا رابيت معاهم زوج حبات تاع بيض مرابين، وعندي fromage rouge درتها معاهم كذلك. ندير قطع تاع جبن احمر ونديرهم مثلثات. ونحطهم يتقلاو على الجهة اللي كنت طويت منها. وهنا le gratin تاعي كما كتشوفوا مائدة الغداء، يا ربي يدومها علينا نعمه ويحفظها من الزوال، ويجعل يعني في ان شاء الله يا ربي هذه الاكلة ولا اي اكل طيبوه الافراد العائلة تاعكم يجعل فيه الهداية والبركة. المهم هنا زدت رابيت عليها شوية تاع جبن احمر fromage rouge، ونعاود نرجعها فقط غير شوية للفرن، يعني قسم شوية يذوب هذاك الفرماج. وهنا c'est bon هذاك الجبن راه ذاب، يجي الاستيك، يجي on dirait كيما الموتزاريلا وكاع. voilà شهيتكم بالصحة وشهيتكم ان شاء الله في الجنة. هنا مبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش يعني الصلاة والسلام على الحبيب صلى الله عليه وسلم، ومع السلامة.